خلنا اقول لكم شغله يجوز ما حد يدري بيها هاي السالفة. احنا جاي نخسر، يعني هاي الخسارة الثانية. احنا خسارتنا سبب اللاعبين، يعني جاي يتعاطون الخمور، يعني بالمصطلح مالنا جاي يشربون عرق. يعني كريم بنزيما جليكان ما يرده، جليكان هذا تجيب الترسه جيكان بال20 هم ما يرده، يعني يشرب شرب بالخمر مو طبيعي. يعني انا اقول لك قوة كضيتهم لعبه برشلونة، عمي قلت لهم هاي لعبه فوتوها شلون ما كان، ولعبنا وفزنا. يعني اللي قبلها هم خسرنا، وهاي اللعبة هم خسرنا بسبب العرق. يعني هذا في سينسو رحم الوالديك من يشرب كاسره بخيس، انت ايش تترجى من يمه؟ لاعب يكاسر العرق بخيس، انت من هاي وقيس. لا والله صارت ابو الذيه من هاي وقيس. يعني لاعبين جاي يشربون خمور يعني اكثر من اللازم. يعني طلع معتهم بس مودريتش راموس، يعني يقول اللعبة تجي لازم اشد العمامة، عمامه اشد واوقف عليهم.